सुमला वला जसीम जस्म जिस्म जुस्मला वला नजीम नज़्म नाज़िम मुनाज़िमला वला नज़र निज़र बिज़र हिज़र बलद बलद अलदा जलद जसद फसदला सुम्मा नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु बिक़ौलिही ला शरीका लहु बिहौलिही ला शरीका लहु बिक़ुरआनिही ला शरीका लहु बिबयानिही ला शरीका लहु व बिहिस्बानिही ला शरीका लहु व बिअमानतिही ला शरीका लहु व बिखलवतिही ला शरीका लहु व बिजलवतिही ला शरीका लहु व बिसूरतिही बिस्सुकून ला शरीका लहु व बिसीरतिही बिलहरकति ला शरीका लहु सुम्मा नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु अल कुदरतु ला शरीका लहु अज़्ज़ातु ला शरीका लहु अल आयातु ला शरीका लहु अस्सिफ़ातु ला शरीका लहु अल हयातु ला शरीका लहु अल अज़मतु वन नज़मतु ला शरीका लहु अल इल्मु वल अमरु वल हुक्मु ला शरीका लहु अल अदलु वल फज़लु ला शरीका लहु ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु मुनफरिदन वहदहु मुतफर्रिदन वहदहु मुतजर्रिदन वहदहु मुतकब्बिरन वहदहु अहदन व वतरन व समदन बिला वलदिन अहदन बिला वलदिन अहदन बिला जसदिन अहदन बिला वसमिन अहदन बिला नज़म अहदन बिला रैबिन व ऐबिन व कैदिन व ज़ैदिन ला यज़ाल सुम्मा नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु मन यतफज़्ज़लु इंदहु औ यक़ुल इंदहु इन्नी शय्युन औ इलाहुन मिन दूनी फज़ालिका नजज़ीहि जहन्नम व साअत मसीरा सुम्मा नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु ونشهد أن سيدنا معصومنا محبوبنا محمودنا مطلوبنا مقصودنا ومقصومنا قسمتنا وعصمتنا ونسبتنا شرابتنا نزافتنا صدارتنا إمارتنا إمامتنا ولايتنا جليلنا وأجدرنا أجدر الخلق وأكبر الخلق وأعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق ثم نشهد أن سيدنا مؤيدنا وأيدنا وجيدنا وقائدنا ورازمنا ونازمنا وقاسمنا وعاقبنا وعاشرنا وهادينا ومهدينا ومرشدنا ثم نشهد أن سيدنا سيد ساداتنا سيد إماماتنا سيد إطاعاتنا سيد رفاقاتنا سيد مزاحاتنا سيد تشخصاتنا معصوما كاملا مقصوما كاملا محبوبا كاملا محمودا كاملا مطلوبا كاملا مشهودا كاملا مغفورا كاملا مقصودا كاملا اسمة كاملا اسمة للأرامل كاملا اسمة للمهاجر كاملا اسمة للناصر كاملا اسمة في كل جزء وعزو ونزو معصوما بجمة وغفرة ولمة معصوما في نطق ولسان معصوما في إعلان وبيان إذعان إتقان عنوان معصوما في صباحة ملاحة إمامة أمانة متانة ديانة تلاوة صحابة معصوما كاملا أكملا أجملا أكملا أجملا هو أتقاه وأبداه وأخشاه وأرضى ثم نشهد أن سيدنا ثم نشهد أن سيدنا
بشيرنا وأبشرنا نذيرنا وأنصرنا رحيمنا وأرحمنا كريمنا وأكرمنا حسيننا وأحسننا عظيمنا وأعظمنا نظيمنا وأنظمنا جديرنا وأجدرنا شريفنا وأشرفنا ثم نشهد أن سيدنا محمدا حمادا محمدا حميدا محمدا رؤوفا محمدا رحيما محمدا عظيما محمدا كريما محمدا سليما محمدا شفيعا محمدا شفيقا محمدا وسيما محمدا جسيما محمدا حسينا جبينا مكينا متينا وضرا يتيما محمدا ثم نشهد أن سيدنا مسيدنا مؤيدنا وأيدنا ثم نشهد أن من هو سند الورى سيد الورى دليل الورى شفيع الورى شفيق الورى حسين الورى جميل الورى ثم الحمد لله الذي خلقنا من جنس الإنسان وكرمنا وأكرمنا شرفنا وأشرفنا فضلنا وأفضلنا حسننا وأحسننا عزمنا وأعزمنا قدرنا وأقدرنا بجلنا وأبجلنا ومن علينا بالإيمان ثم الحمد لله الذي أنزل القرآن ثم الحمد لله المدح لله الشكر لله الفضل لله الكرم لله الصدقة لله والقدرة لله والنصرة لله والرحمة لله الذي مد الأرض فراشا ورفع السماوات من غير عمد وأجرى الشمس والقمر وجعل النجوم وجعلها مصابيح من الظلمات والمختار المطلق الذي لا داء ولا دواء ولا مرض ولا وباء ولا موت ولا حياة إلا بيده لكل فرد من الكائنات وهو السميع البصير العظيم القديم الكريم الخالق المنان وهو النافع الضار المقسط العادل الحي القيوم الستار الغفار للمؤمنين الغفار للمسلمين الغفار للموحدين الغفار للقانتين الغفار للطائرين والقهار للظلمة والفجرة والكفار وهو المنتقم من أهل الشرك والكفر والرجس والطغيان ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه وقال تعالى في مقام آخر محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد